love you so much everyone. يا حبيباتي انتو، I really love you. Yeah, yeah. So نعمل الجدولة سوا. الجدولة طلعت معي خليجية. أوه. أخ أخ أخ. Thank you يا حبيباتي، thank you so much. يا حلوة الجدول تبع حلقة اليوم. I love you, you love me. نحن مبسوطين انه انت اخذتي اكرامو. احلى خليجية. عشانكم فتحت live هنا على انستغرام، لانكم بتحبوا الانستغرام live. شوفوا شوفوا الظفيرة هيدي، I love it. ما بتصدقوا عن جد قد ايه بحب الجدولة. جدولة جاية ضغط ناس كثير. Yeah. آه يا ربي. Are you in Lebanon now? No, I'm currently at Istanbul, Turkey. تركيا. حبيباتي انتو. أدهم قال كل كلام اللي بنفسنا، كل الحب والتقدير لأدهم. Hi إلي، انت كتير حلوة، بحبك. وأنا كتير بحبكم يا babies، شو حلوين. صح، أدهم ذكي كتير ومحترم. سؤال cute، صلحتي مع البنات بالبرنامج؟ تحضروا الحلقات وبتشوفوا. صراحة أنا حدا كنت ناسية هذا المشكل، بتصدقوا؟ مش ذاكرة إنه هيك صار. I am so good، بنسى هالقصص. So عملنا جدولة حلوة. Okay، بعمل جدولة هون تنزل هيك. Let's do one from here. ايه، انت كتير مذوقة وكلك تربية واخلاق، الحمد لله رب العالمين. Yes، انا اللي وقعت بالاعلان. Wow يا ريان، wow اليوم كنت خرافية. رشين، I love you girl. شفت ملا حلقة؟ بتصدقوا بعد ما حضرت الحلقة، بس للصدق انا وعم شوف ال stories اللي انتم عم تبعتوا لي اياهم، تذكرت قد ايه بوقتها انصدمت باللي صار معي وشعور الضغط اللي كنت فيه حسيت فيه. ف مش عارفة إذا رح أحضر حلقة اليوم، لازم أحضرها والله. لون شعري كبرني كتير، maybe true، صح كبرني، بس أنا قبل بلون شعري الطبيعي كنت بين كتير صغيرة، يعني كانوا يعطوني عمر أصغر من عمري، فأنا و plus كنت حابة كتير إني أعمل أشقر. ما كانت نيتي إني شقر هالقد، بس فجأة طلعت هيك، you know what، عبالي أعمل كتير أشقر، and then طلع الأشقر حلو. نعمل جداديل. والله ريان 97 معك حق، كانت ولعت. Yes, I love you too. I love you كلكم من كل البلدان. Okay، وعملنا جدولة تانية هون. I love braids. نعمل مثل ما عملت. Hi، وعملت هيك. I think guys, I'm so cute. كتير حلوة شخصيتك، ميرسي. من اليمن حبش. I love you، أنا بحبكم. روشين سمباريا. كتكوتة وحلوة وأمورة. تفاعلي معنا على ال group ريان. Okay, I'll try my best، رح جرب قد ما بقدر اعمل اتفاعل معكم. الصوت مش واضح guys. هلا عن جد صوتي مش واضح او واضح؟ انه ما في شك انكم تحكوا الصدق، بس بلكي عند اشخاص مش واضح. Thank you. طيب، خليني اخذ كذا سؤال عن حلقة اليوم. سألوني مين بحب الخوخ؟ بحب الخوخ. صوتي واضح بس عم يوصل بعد ما احكي. تعورت؟ يا وجعني، وجعني هون محل ما وقعت. Thank you تالا، وانا بحبك. بدك احكي خليجي؟ اقول لك ايش اقول؟ مش عارفة. يا علمينا البرود بالردود. والله ليكوا لما بتعرفوا قيمتكن ومبادئكن وبتعرفوا انتو مين وتبقوا مع حالكن وما تعملوا مثل اللي بيأذيكن، كرمال إلي ومش رح يكون مثل أنا. كرمال هيك صرت اتعامل مع الناس مثل ما أنا بكون، وأنا مسؤولة عن تعاملاتي لأنه مقتنعة فيها، ومش رح أغير من اسلوبي تعكس اسلوب الاخر اللي مقابلي، مع انه هالشيء كثير بيفيد. اوقات بيقولوا بعلم النفس انه انتم عاملوا الاشخاص بطريقتهم، تمام؟ I tried it، جربتها، بس انا هلا ادركت اني رح اعمل العالم مثل ما انا، because انا حدا بفكر انه اوه عملتهم هيك بس انا مني هيك، عملتهم لانه هن هيك، and then I'm like no, I will رح اعمل العالم مثل ما انا بدي. هيدي واحد. اثنين، yeah, that's it. نشوف بعد اسئله. يروحي لهجتها تخبل، احب اسمعها تحكي. تحكي انت من العراق صح؟ Yes، عم بحكي مع ندى، شوي خلصنا اتصال. اسم الله علينا. شوفوا، عم تسألوني كيف أنا وفلانة أصحاب. في أشخاص بعد ال program، سبحان الله رجعنا اجتمعنا وكانت الأمور تمام. ليش تقولين لفانزاتك؟ بقولوا لما فانزاتي أحبكم هواية، كثير بحبكم و I love you so much وأنتم رائعين. وشو كمان بقول لكم؟ أنا كثير بحبكم وبتشكركم على كل دعمكم لإلي، وإنه الله يدعمكم مع دعمي، ويا رب الله يقدم لكم كل الخير، الله يقدم لكم كل الخير، وكل نواياكم الحلوة لإلي إن شاء الله بتنرد لكم بالخير يا رب العالمين. I love you so much. أنا بتشكر كل حدا حكي فيني بالمنيح، هو حكي بأخلاقه so. واللي أشخاص اللي ما حكيت فيه بالمنيح، guys what's up؟ عسل عسل، نحبك من ليبيا. أنا أحبكم كثير، بحب الليبيين. رواء yes. Hi محمد. شو كان شعوري؟ والله أصبت بصدمة اجتماعية. بس it made me stronger، صرت أقوى. أنا وين الحين؟ في مول باسطنبول. شو رأيك بتصاميمي ماري؟ أنا كتير بحبهم وبحبك يا ماري. رح توصل إلى النهائي؟ Bilmiyorum، رح تشوفوا. متى تاريخ ميلادك؟ ب 26 مايو 98. نورا، hello girl. حبيبي WQV، قصفتي الجبهة. أنا بحب my fans يقصفون الجبهة كمان. حبيبي، yes yes، أبها ضلك صوري لي واعملي لي mention على المطر. مين بتشتي عنده يعمل لي mention واشيركم عندي في story. So في question someone asked, "Hi Rayan, please don't ignore my message. How did you allow Farah to treat you that way and you kept hugging her and telling her you love her?" Because I really do love her, and I don't remember انتو عن اي مقطع عم تحكي، بس قلت لكم انا بعامل الناس مثل ما انا، مش رح اعملهم مثل ما هن، which is something I really have to be careful from. يعني انا بعد حلقة اليوم طلعت انه انا نسيت هذا المشكل، بس لازم بعقلي خلص اللي اذاني واللي ما كان معي منيح فعلا اعرفه واخذ موقف منه وما ارجع اكون لطيفه معه، لانه هن جربوا اذوني بمرحله من المراحل بحياتي. So يا اما اذا صار في تسامح وتصالح حقيقي وتبرير حقيقي، اذا بوقتها اقتنعت okay ممكن، بس على الاغلب انه بسامحهم من قلبي وبنسى الحقد. انا ما بحقد، ولكن بيبقوا خارج الصندوق ونغلق الباب عليهم. Bye. تحكي انت وخالد؟ Yes، نحكي عادي، respect each other's. عبير، I answered your question.